تحية لكل الرفاق والرفيقات. هاد العبارة ديال الرفاق والرفيقات اللي عقدت الإسلاميين هادو الذين باعوا الوطن واعتنقوا الملكية. أنا أؤكد أنه كل من يناضل من أجل المغرب حر، ومن أجل المغرب متحرر من الامتداد الاستعماري هذا في شخص الملكية العلوية المخزنية، وأن كل من يناضل من أجل المساواة والعدالة الاجتماعية والمواطنة الكاملة اللا مشروطة هو رفيق لي ورفيقة لي، حتى ولو أنهم ما يتبناوش نفس المنظومة الفكرية ديالي فهم رفاقي. كلمة رفيق ورفيقة ما تتعنيش بشكل مباشر الماركسية أو الشيوعية كما يحاول الإسلامي الذي اختار أن يكون حليفا للمخزن ويكون حليف للعلويين في هذه المرحلة اللي هي مرحلة حاسمة في التاريخ ديال المغرب. لا، اللغة اللي هي لغة العرب، واللي أنا تنستعملها كرد على بعض التعليقات التي هي حاولت أنها تقول لي درج ما درج إلى آخره. أنا نقول لكم بصراحة هنا واحد المسألة، أنني أنا تنعتمد على أنني تنستعمل اللغات اللي هي لغات من العربية باش نوصلوا القضية ديالنا كوطن منهوب مسلوب للأغلبية الساحقة. الأغلبية نوصلوا لهم، الأغلبية الميساج ديالنا، الرسالة ديالنا توصل للأغلبية ديال المغاربة والأغلبية ديال الناس اللي هما تيتقاسموا معنا مجموعة ديال الأمور، سواء التموقع الجغرافي مثلا في شمال إفريقيا، أو لا العربية بمفهوم أنه ما الشيء اللي مدوا الإسلام في شمال إفريقيا ومدد اللغة العربية في شمال إفريقيا باش نوصلوا للمنطقة العربية والمنطقة ديال الشرق الأوسط، لأن الشراكة الوحيدة بيناتنا تما هي ديك اللغة العربية. ماشي هو تمجيد مني للغة العربية ولا إهمال مني للغات الأمازيغية، لا، لأنني ملي أنا شتا لاحظت أنه أنا براسي مثلا ملي تيدار فيديو باللغة الريفية ما تنفهمش الشي تقال في الفيديو، لأنني ربما تنعرف شوية ديال الأمازيغية ديال الأطلس، ما تنعرفش الريفية، ما تنعرفش السوسية. اذا تنحس براسي بحال انني ما فهمتش شنو داك الفيديو علاش. اذا انا مثلا شنو هو المقصود من اننا نديرو فيديو بالريفيه، ريفي تيهضر مع ريفي وتيفهموا بعضياتهم، يعني هو انه الادماج الوحيد في القضيه، باغي غير الريفي يتدمج في القضيه. اظن هذا خطا استراتيجي وخطا تكتيكي واستراتيجي بجوج، انني انا تنحاول نوصل صوتي باش يوصل للاغلبيه، لان المشروع اللي حنا تندخلوه مثلا من قناه ليبراسيون هذا ماروك ليبراسيون ولا مروكن ليبريشن، هو اننا نوصلوا لاغلبيه الشعب المغربي، وايضا نوصل قضيه المغاربه كمغاربه الكادحين، المغاربه المفقرين، الاغلبيه ديال المنطقه التي ننتمي اليها جغرافيا وننتمي اليها سياسيا، بغينا ولا كرهنا. هي شمال افريقيا مثلا في امريكا تعتبر شمال افريقيا مفروقه على الشرق الاوسط، فلذلك تلقى مثلا ميدل ايست اند نورث افريكا، لانهم تعرفوا مزيان انه شمال افريقيا ليس وطنا عربيا، اكتسب اللغه العربيه بالغزو الاسلامي ولا بالاستعمار الاسلامي اللي من بعد تحول، ربما قبلوه ولا ما قبلوش، هذا ماشي هو موضوعنا، ولكن تنفهموا حنا اننا ملي تنهضروا وتنبسطوا وتستعملوا كلمات بالعربيه تتوصل خطابنا للدول العربيه كلها، وبالتالي حتى دوك الناس اللي عندهم مصالح في انهم يحافظوا على المغرب كدوله ملحقه لهم، بحال دوك الخليجيين اللي تيجيو يديروا عندنا السياحه الجنسيه، تنقولوا لهم ميساج تيفهموه اننا لا نريدكم هنا، لا نريدكم بالمغرب، جلسوا تما وما تجيوش تدنسوا وطننا. اذا هذا هو المقصود من التعامل باللغه العربيه، وليس اهمال الثقافه الامازيغيه التي احبها واحترمها واريد انا شخصيا تنبغي نسيدها، لان هي ثقافه شمال افريقيا بدون اهمال الثقافات الاخرى، ماشي الاقصائيه، لا، بغيت نولي نحيي الثقافه الامازيغيه لانها تستحق، ان ثقافه عندها جذور تاريخ الالاف السنين ديال التاريخ الى اخره. اذا نرجعوا لموضوعنا،
بما ان الحلقة هذه غتكون حلقة مخصصة للعنف القمعي اللي تيمارسو المخزن العلوي على ساكنة جرادة. انا ما بغيتش نهضر غير على جرادة بوحدها لان هادشي اللي وقع لنا النيت هو في الريف، ركزنا على الحراك ديال الريف والى اخره. هاد ما وقع بجرادة اولا تيثبت لنا انه كاع الناس اللي كانوا تيقولوا على انه المخزن العلوي هذا محمد السادس قمع الريف لانهم انفصاليين، لانهم هزوا العالم ديال الريف، لانهم هزوا الرايات ديال الريف، اثبتت عمليه القمع والتقتيل اللي تتمارس في حق الساكنه ديال جرادة على انه ما كاين لا انفصاليه، ما كاين لا والو. هما هو انه الملك محمد السادس والعصابه ديالو اللي انا سميتهم من قبل يشكلون في تحالفهم الكومبرادور اللي هما دوك العائلات الاوليغارشيه، واللي كاين الناس اللي قال لك بسط لان هذه اللغه انا الاوليغارشيه والكومبرادور شرحتهم اكثر من مره. والانسان اللي تيتصنت على الفيديوهات وما تيحاولش يستافد منهم ويربي راسو على لغه اللي هي لغه سياسيه، لان الاوليغارشيه ماشي مصطلح عربي باش تجي تقول لي انت غترفضوا. الاوليغارشيه مصطلح لاتيني، الكومبراطور مصطلح لاتيني. هادشي كله هو اللي تيتفهم في اللغه السياسيه، وباش ان تيكون عندنا تكوين. ولا ما كناش غنفيدوا راسنا وغنزيدوا لبعضياتنا معلومات جديده، فلا داعي من هذا الشيء هذا اللي تنديروه حنا كاع. اذا هاد المحطه ديال جرادة هي تاكيد على انه قمع الريف، ماشي لان الريف انفصالي، وماشي لان الريف هز الرايات التي افتخر بها شخصيا، اللي هي الرايه ديال الريف اللي ديال عبد الكريم الخطابي، ديال المقاومه الريفيه للاستعمار في الوقت اللي كان المخزن العلوي هذا تيبيع الوطن المغربي اللي ما سماه انذاك بالحمايه الفرنسيه، اللي هو كان استعمار فرنسي. هذا العالم هو عالم يؤكد هوية المقاومة اللي هو العالم الريف. وأيضا العالم الأمازيغي هو يكرس مفهوم الهوية الأمازيغية والثقافة الأمازيغية التي لم تمت ولن تموت طالما كاينين الناس يناضلون خلفها. إذا محطة جرادة تأتي لتؤكد على أنه القمع المخزني لا علاقة له مع الانفصالية، ولا علاقة له مع الخيانة، ولا علاقة له مع التعامل مع قوات أجنبية إلى آخره، إنما هو حماية العصابة المخزنية التي تتشكل من الملك وحلفائه الكومبرادور، أي الحلفاء ديالو هما دوك العائلات اللي تستفد من المخزن حاليا، مثلا اللي قلتهم من قبل، العائلة بن جلون، أخنوش، الصفريوي إلى آخره، العائلات الفاسية اللي شاركات في المعاهدة ديال إكس ليبانو وخدات حقها من التفرقة ديال الكعكة المغربية بعد تولي المخزن هذا دور المستعمر الجديد إلى آخره، وحامي مصالح فرنسا. إذا جرادة تأتي هاد المحطة هذه تتفضح لنا المخزن. دابا لا عياش لا عبد لا مشرط الحناك يقدر يقول لنا أنه جرادة هزوا الراية ديال حاجة أخرى، جرادة هزوا الراية ديال هذه اللي تتسمى ديال الدولة الملكية اللي تتحكم المغرب، واللي حنا لا نعترف بها، لأنها راية تمثل استمرارية الاستعمار، واللي خططها ودار الديزاين ديالها، اللي دار لها التخطيط والتنميط ديالها هو اليوطي المستعمر. وهزوا الرايات ديال الملك وقالوا نخاطب صاحب الجلالة على عينيه بأنه يتدخل في جرادة ويحسم إلى آخره. إذا تؤكد على أنه جرادة يعني هادشي ما تعنيش على ان الريف كان انفصالي ولا اخره، ولكن تنقول محاولات المخزن بالترويج مع مخابراته وعياشه وعابده ومشرط الحناك والتوارقه ان الريف كان انفصالي، بعلمنا اننا الريف كان يطالب بجامعه وبمستشفى لعلاج السرطان وبفتح تحقيق نزيه في قضيه استشهاد محسن فكري واستشهاد المناضلين الريفيين خلال ما سمي بالربيع العربي. ماشي انا اللي تنسميه الربيع العربي، الصحافه الدوليه سمته بالربيع العربي. هذيك الوقت اللي كان في 2011 وحركه 20 فبراير وكانت الانتفاضه تستمر امتدادا لما سموه هما الربيع العربي، باش ما يبقاش شي واحد يخدم معايا ديك النزعه القبليه ولا علاش تسميه الربيع العربي. انا ما سميتوش. CNN وبي بي سي والجزيره وفوكس نيوز كلهم سماوه Arab Spring
الربيع العربي، أنا تنقولو تنسميه بالتسمية اللي معروف بها بغض النظر عن العرقية. هما كان امتداد طالبوا بأنه فتح تحقيق نزيه في قضية الاستشهاد كما قلت ديال الشهيد محسن فكري والشهداء اللي ماتوا في الحريقة ديال البنكة اللي تعمدها المخزن وحرق أبناء الشعب وهما أحياء. إذن في هذا السياق هذا جرادة تتفتح لنا العينين أنه بغض النظر الراية ديال من اعتز، وبغض النظر عاد خاطب الملك انه يجي يدخل ولا ما تخاطبوش، اذا انت لا جيتي ومسيتي المصالح ديال الكومبرادور ديال المخزن ديال الملك وحلفائه، ولا مسيتي وحاولتي تزعزعوه وحاولتي تطالب بحقك فيه، انه الملك سوف يصدر اوامر على انك تقمع وتضرب وتعتقل وتقتل وكل الصفات الخبيثة اللي عرفناها على المخزن منذ تربعه على العرش 1956 بديلا على الاستعمار الفرنسي وحتى من قبل. جرادة هذه حاولت في الأول على أنها تخاطب هذا وتنعت بيديها المسؤولين إلى آخره. الشيء اللي تردني المداخلة كنت درتها من سبق هو أنه الملك ما تسمح لكش أنك تنعت بأصبع ديالك للحلفاء ديالو الاستراتيجيين من العائلات التي تستفيد من خيرات الوطن وتفيد العائلة الملكية بالنصيب ديالها وبالبورسونتاج ديالها. ما تسمح لكش أنك توجه الأصابع ديالك للاتهام وتقول أنه هاد الناس راهم تيسرقونا. نفس الشيء اللي داروا في فبراير، في 20 فبراير، نفس الشيء اللي داروا مع الحراك الريف، نفس الشيء اللي داروا مع جرادة. هذا يقول لنا على أنه الملكية في شخصها الحالي كما في شخص المقبور الحسن الثاني أنها ما مستعداش باش تطلق من المفهوم اللغوي ديالها السياسي ديال البزولة ديال الوطن اللي هي تتحلب منها الخيرات وتستفد منها لوحدها مع حلفائها. قبل ما نغوصوا في هذا الشيء ديال جرادة خصنا نعرفوا واحد الامور، هو انه جرادة هذه جرادة الفحم الحجري. بدات الاستفاده في جرادة من الفحم الحجري والعمل المنجمي في جرادة بدا منذ سنة 1927 لما كان الاستعمار الفرنسي هنا، وهذا بناء الكتاب يسمى كول اند جيولوجي، يعني الفحم الحجري والجيولوجيا ديال الدكتور لاري دي توماس. الفحم الحجري بدات الاستغلال ديالو بشكل مستمر في الثلاثينات، كانت فرنسا مستعمرة هذاك الساعة من القرن ديال 1900 القرن الماضي، يعني القرن العشرين. وهاد العمال المنجميين ديال الفحم الحجري هما اللي عطاونا ما سمي، هما اللي كانوا السبب لاش تولدات نقابة اسمها l'UMT الاتحاد المغربي للشغل. لكن في هاد 16 سنة اللي فاتت هو أنه تم إغلاق مناجم الفحم بأمر من النظام الملكي. أولا نشوفوا مثلا حنا نعطيو واحد النبذة تاريخية على هاد المناجم بجرادة. كما قلنا بدات منذ 1927 وأنه تم التنقيب على الفحم الحجري من الرسوبات ولا لي سيديمون اللي هما كانوا بالمقارنة مع باقي المناطق في العالم كانت زعما رسوبات شابة، ماشي هي الرسوبات القديمة وموجود فيها الفحم الحجري في مناطق مثلا سحيليقيا وتيندوف درعا. البحوث الاولى اللي دارت في المغرب على الفحم الحجري في الوقت اللي كانت باقي الاستعمار الفرنسي الاستعمار المباشر تمت من طرف شركه كانت تتعرف باسم اوغري ماريهي، كان يهودي بلجيكي هو اللي تيملكها. واول جيولوجي اكد على انه اول عالم جيولوجي اكد على انه كاين الفحم في المغرب اللي كان سنة 1924 هو جون هاري، وأكد على أن حوض جرادة ولا لو باسان دو جرادة فيه الفحم الحجري. شهادات متتابعة ديال الناس اللي ترأسوا الاتحاد المغربي للشغل كنقابة كما قلت تولدات أساسا من العمل المنجمي ديال الفحم الحجري في جرادة،
أكدوا على أنه جرادة كانت أول مدينة مغربية تحتضن الملتقى الدولي ديال النقابات، ديال تريد، ديال النقابات في العالم، بالمقارنة مع المدن المغربية اللي كانت تنظمات سنة 1946. يعني كان باقي الاستعمار الفرنسي هنا، وكانت تحت رعاية النقابة الفرنسية سي جي تي، اللي هي لا كونفيدراسيون جينيرال دو ترافاي. غير باش نعطيو واحد النبذة تاريخية. أحد الناس الزعماء ديال لو ام تي قال لك بأنه أنها الجرادة كانت هي الانطلاق ديال العمل النقابي في المغرب. واليوم تنشوفوا الخيانة التامة ديال النقابات التي تمخزنت عبر التاريخ كلها بدون استثناء، من لو ام تي للسي دي تي كاع النقابات الصفراء ديال الاتحاد العام للشغيله في المغرب الى اخره، جي تي ام ولا هذه ديال حزب الاستقلال، ديال الحزب الذي ساهم في التخطيط لمعاهدة اكس ليبان وفي التخطيط لامتداد الاستعمار الفرنسي في شخص العائلة الملكية العلوية المخزنية هذه. اذا 1998 ملي كان الحسن الثاني على فراش الموت، بدا التخطيط الاغلاق ديال المناجم ديال التنقيب على الفحم الحجري ولا الكول باللغه الانجليزيه. في سنه 2001 محمد السادس اول ما قام به هو منع التنقيب على الفحم الحجري بدعوى على انه الاستيراد ديالو تيتقام علينا رخص من اننا ننقب عليه، بغض النظر على انهم عائلات تم ترتبط بالفحم الحجري وترتبط بالتنقيب على الفحم الحجري، واللي كانت السكينه ديال هذا اللي تتجاوز 7000 اسره في جرادة هي مرتبطه بالمناجم. ولكن واش بصح كان انه تخلي على التنقيب على المناجم هو لانه الاستيراد ديالو تيكون تقى من رخص، او لانه كان شي شخص اخر تيستمد نوع من الطاقه اخرى، يعني واحد النوع اخر ديال الانرجي اللي فما مصلحتوش يبقى الفحم تيتجر باش هو يبيع الطاقه الانرجي ديالو. هنا تنهضروا على 2001، ومن بعد مع دوز الوقت وغنشوفوا الطلوع اللي طلعوا اخنوش مثلا كحليف ديال الاسره الملكيه باستيراد المنتوجات البتروليوم، واللي هاد المنتوجات البتروليوم من بينها الفحم. يعني ان هناك اسره معينه بالتحالف مع الملكيه انها تستفد من انها تستورد الفحم وتبيعه وتتاجر فيه وتتمنع الانتاج المحلي، مما يعني على انهم تمنعوا تطور الاقتصاد الوطني. ولما تمنع تطور الاقتصاد الوطني انك تتبني هناك تبعيه وارتباط مع هذوك الناس اللي تبيعوا لنا الفحم الحجري، مثلا كجنوب افريقيا والصين الى اخره والبرازيل ولا هذا. اذا حنا هنا تنتسائلوا شكون اللي عنده المصلحه في ان الفحم الحجري مابقاش يتجر مابقاش يتجبد من المناجم ديال جرادة. حنا ترتبط معنا اسم ديال الطاقه، انه تنعرفوا ان اخنوش هو اغتنى من الطاقه، وان اخنوش هو وجه اخر للاسره الملكيه ولا النظام المخزني، وانه عامل من عملائه. اذا بشكل او باخر تندوزو عند الملك محمد السادس. هاد العلاقه ديالنا مع المناجم باش نثقفوا راسنا ونعرفوا هذا، انه في 1973 خرج واحد اللي تسمى الماينين كود بيل رقم 1 عارضه 73 عارضه 412، اللي اكد على انه المغرب دوله فيها المعادن، وانه دوله خاصها تبدا تستثمر في المعادن ديالها، وخاصه على ما يسمى بالصحراء الغربيه. فلذلك المغرب 1973 1974 1975 اعلن المسيره الخضراء وداك الشيء، لانه الناس انهم بزاف المغاربه مساكن تايهين انه هناك حب للتراب الوطني والارض الوطنيه الى اخره، لكنه ليس صحيح. هو انه تم الاعلان على انه تواجد مناجم. هذا حلقه الصحراء الغربيه والى اخره ممكن تكون حلقه اخرى. اذا حنا مثلا هنا تنشوفوا بانه جرادة هي ليست مسؤولية الوطنية ولا مسؤولية حق العملاء ولا هذا. أيضا الريف ليس كذلك. فقط أنا أتأكد أنهم جرادة هما يتكلمون باللهجة الدارجة إلى آخره، ما تيهضروش بلغة أمازيغية، ما هزينش الرايات الأمازيغ، ما هزينش الرايات الريف، هزين الرايات ديال اليوطي هذا ديال المخزن ديال الدولة الملكية إلى آخره. رغم ذلك يتعرضون للقمع، وخير دليل هو أنه
المظاهرات التي تطالب بحق الشعب في الخيرات ديال الوطن، سواء كانت مظاهرات سلمية أو مظاهرات تتبنى وتخاطب الملك وتعترف بالملك وتعترف بالدولة العلوية إلى آخره، أنهم يتعرضوا للقمع والتقتيل. لماذا؟ لأنهم يطالبون بالمحور الذي يجعل من الملكية تعيش ثراء وتعيش تبني واحد الثروة غريبة، هو أنه حق الشعب ليس له حق في خيرات الوطن، وأنه الملك هو من يقرر شكون اللي يستافد من الوطن بين نفسه كمؤسسة ملكية وعائلته وحلفائه المقربين اللي هما تنسميهم العائلات الأوليغارشية، اللي هما بجوج هما الملك تيسمى ما يسمى بالكومبرادور، واللي هو الجهاز الحاكم الفعلي والمتحكم في الاقتصاد المغربي والمتحكم في صنع القرار السياسي المغربي. وجرادة هي الدليل القاطع على أنه الملك لا يريد للمغرب أن يتقدم، ولا يريد للشعب المغربي أنه يستافد من الخيرات المحلية للوطن، وأن خطاباته في أنه التنمية البشرية فشلات، وأنه هناك كاين الثروة، وأنه هذا كلهم هي خطابات واهية وخطابات تمويهية تحاول باش تلبس ذاك الماسك ولا القناع على وجه الملك على أنه في الكفة مع الشعب، بينما أنه هو سبب الهلاك وسبب الخراب، وهو اللص رقم واحد والناصب رقم واحد الذي يستحوذ على خيرات المغرب ويستبزها ويحرم الشعب من النصيب ديالو في خيرات الوطن. هذا هو حقيقة ما يقع بجرادة. أن جرادة أتت لتفضح الملكية، بينما جرادة تقمع وتقتل وتهدى، الملك هو تائه لا ندري أين هو. صنعت له مسألة أنه مريض وتيدير عملية باش يتوخى لجهاز القمع ديال الدولة العلوية هذه، باش يقمع جرادة ويقتل أبناء جرادة كما فعل مع الريف وكما سيفعل مع أي فئة مغربية كانت أمازيغية أو لا معربة أو لا من أي منطقة ولا صحراوية، أنها ستطالب بنصيبها من خيرات وطنها. إذن المحور الأساسي اللي تيجعلنا حنا هو الصراع الطبقي حول وسائل الإنتاج. واللي عايز يقول لي هذه لغة قديمة ولغة كذا، أنه وسائل الإنتاج والخيرات الوطن لا زالت هي المحرك الأساسي للآلية القمعية العلوية المخزنية اتجاه الشعب المغربي. وهذه هي الخلاصة ديالي. أتمنى على أن الرسالة كانت واضحة، وأن لو أنه شي سؤال من أجل الاستفادة ولا هذا أنا موجود، والتعليقات ديالكم مقبولة، والتعليقات ديال العياشة وديال العبيد ومشرطين حنا كما اعتدينا أنهم من السلطة لتحت لا يكتبوا كي بغيتوا. حنا ما نجروش معكم في اللقطاء، لأننا حنا تربينا في أسر شريفة وكريمة وتؤمن بالعدالة الاجتماعية والكرامة والمواطنة. تحياتي وإلى اللقاء في مداخلة قادمة. مع السلامة.